اي والله، بس صدت على باب الله، شو تسوي؟ الله الرزاق ان شاء الله. هاك خل. ايه موجود، إيه. موجود موجود، ان شاء الله ان شاء الله بالليل اجيكم أنا. ماشي ماشي، يلا bye bye. ما حبوي. قد طيبنا؟ 5. هاي 3:45. شوف هذا الزوج 3:15 اخذ من عنده 5. انا ايش قلت لك حبيبي؟ ادري والله العظيم يا انا على باب الله، يعني وين اروح؟ ما تقول لي صدق كذي، يعني شو اسوي؟ حبيبي عليكم السلام. يعني انا ما ادري يعني ايش بيدي، يعني بس فهمني ايش بيدي، انا شو اسوي؟ يعني قال قلت لك اجي اعزل كم شغل حبيبي. اوقف اوقف حبيبي اوقف، هاك هاي الباقي، اوقف ثواني. ها 3:15. 3:15 حبيبي الله. خطي هذا السنة واحد غيرك اخذاهن، الله يساعده.